هاي الدائرة مال شحن تجي دائما تعطل، اللي هي هاي تتضمن الايسيات اللي يوقفوها بشكل عمودي. هاي الدائرة. اما هذني العناصر الدايود او هاي المقاومة، ذني الدايودات ذني ما بيهن اي مشكلة. بعدين احنا تأكدنا من عدهن. هاي الدائرة هسه راح نرفعها ونشوف بديل. ضروري تخلي دائرة لفصل الشحن، لان هنا الباور راح يشتغل من الصبح لليل، وراح يعطل الباتري اذا خليته يشحن من الصبح لليل. هاي الدائرة اللي تحتوي على اي سي LM393. فهذا الاي سي من يعطل هنا ما راح يخرج شحن، لان تخريج الشحن هو مرتبط بالريلي. الريلي لازم يلقط على مود يخرج شحن. فمن يفصل الريلي يعني انترى الشحن او انترست شحن البطارية. لذلك احنا راح نسوي دائرة صغيرة بديلة تغنينا عن هاي الدائرة عن طريق TL431. الخطوة الأولى اللي سويناها، شدينا مقاومتين على التوازي، 1 كيلو من تربطهن على التوازي يصيرن 500 أوم. فوين ربطناهن؟ على كويل الريلي، أطراف كويل الريلي. وأيضا هذا دايود رفعناه من جوا حولناه من هنا. ليش؟ لأن احنا الفصلة هنا اللي معتمديها الريلي من يفصل بارد، فاحنا نريده يفصل حار، لأن الدائرة مالتنا معتمدينها على الحار، ما تفصل بارد. لأن TL431 هذا دوره. أما إذا تستخدم موسفت BNB يقوم بهاي العملية بشكل مباشر. هسه احنا بعد ما ربطنا هاي المقاومات وهذا الدايود اللي هو ضروري جدا على مود من يتم اطفاء الريلي التيار الفولت هنا راح يرتفع، لان بداخل الريلي ملف، فضروري يفرغ هذا الريلي. راح تشوف هذا الدايود على كل ريلي تقريبا. الخطوة اللي بعدها راح نجيب ال TL431. هذا هو ال TL431. هذا هو الطرف اللي على اليسار، طرف الريفرنس، وهذا الحار وهذا البارد. هذا هو من الداخل عبارة عن مقارن ويعمل عمل المنظم، يعني زنر لكن نتحكم به عن طريق الريفرنس. دائما يتوفر الباور سبلاي. هذا بعد ما لحمنا المقاومات على أطراف كويل الريلي، جبنا التي ولحمنا الطرف الخرج مالته على أحد أطراف الريلي. هذا البارد اللي بالمنتصف، وهذا الحار اللي يخرج إلى كويل الريلي المسؤول عن الفصلة. راح يكون هنا البارد هذا الدخول، وهنا الريفرنس. يسموه ريفرنس بالداتا شيت لأن هو اللي يتحكم لنا بالفولت. فمقاومتين، أو إذا عندك مقاومة نص واط على الأقل 470 أوم أو 500 أوم. احنا ربطنا مقاومتين على التوازي 1 كيلو صارن 500. التي الخرج مالته وين ربطناه؟ على كويل الريلي، والبارد بيوصل شنو مباشرة الطرف الثاني. الطرف المنتصف هذا هو دخول بارد، وهنا الريفرنس. فهنا ايش راح يصير؟ راح يحتاج لنا بعد مقاومة متغيرة نتحكم بالفولت، نعيره على مود نخليه 13 14 15. هذا هو يتحمل إلى تقريبا 35 فولت أو أكثر. داتا شيت 42.
فيتحمل إلى فولت عالي. إذا ربطت مقاومة متغيرة راح تتحكم بالفولت براحتك. لكن هاي المقاومة المتغيرة 50 كيلو، وهاي أطرافها. الطرف اللي بالنص راح يكون على الرفرنس، وهذا الطرف راح يكون على كويل الريلي الثاني البارد، وهذا يبقى الطرف اللي بالمنتصف. راح نجي نخلي الدخول وين؟ نخلي الدخول على الطرف المنتصف على أطراف المقاومة. هنا طرف وهنا طرف. راح يكون هذا الطرف هو الحار، هو البارد حصرا. الطرف اللي يدخل على المنتصف مال التي ال، هذا هو البارد وهذا هو الحار. هسه راح يكون هذا البارد وهذا الحار. راح نجي نشغل الباور ونخليه على الفولتية اللي نريدها. هسه هو 13.2 طاوع. هسه قام يشحن ويفصل. إذا تسمع اللقطة مال الريلي مع اللقطة من يلقط، يعني هنا فصل شحن على 0.13. راح نجي نحرك الفولت. شوف من نحرك الفولت شيء قليل، يعني التي ال هو يمتاز بالدقة. نحركه شيء قليل. هسه فصل هو مع هاي لقطة الريلي. شوف دا اتحكم بيه من هنا، دا اتحكم ارفع بالفولت وانزل. فانا ضبطته على 13.1. اذا تريد انت تقدر تربطه على 14 15 تضبطه. فهاي المقاومة المتغيرة اذا تريد تبدلها بغير مقاومة صغيرة عادي، لكن انا راح اطلع وايراتها من فوق واربطها.